جوزك بعت له رسالة قلت له ان عندك، ما فرقلوش وما ردش. مش فرقاله ولا ايه؟ اعتبر ده توقيع. مش مستغربك، واحدة قبلت انها تتجوز فتحي في السر، تبقى ايه غير انها واحدة شبهه؟ ايه ده؟ شبهي؟ هو فتحي حلو كده؟ اسمعي يا أرجوز، انت لما تشوفي فتحي قولي له رضوان بيقولك انت واخواتك مالكمش بعد موتكم عزا، زي ما وعدك انه هيقطع ايد الله يفكر يكفنكم، قسما بالله لقطع رجل الله يفكر يعزي فيهم. اثبت يلا، انا بخرب لك دماغك. كويس يا ست فدوى؟ بخير طبعا. هو اللي مش بخير لسه. يا ترى عايزني اقول لفتحي الكلمتين ولا رجعت فيهم؟ اللي بيرجع في كلامه الحريم. انت ما تعرفنيش، انا رضوان البرنس.